صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اليوم جبنا لكم واحد الطورطات اللي هما ساهلين وبساطين باربعة المكونات فقط: الحليب، crème pâtissière، البنان وال fraises للتزيين وشوية د اللوز، وطورطات اللي نقدروا نشريوهم من بيم واجدين. كناخذوا كاسرونه، كنديروا فيها الحليب وكنديروا فيها شي 3 حتى 4 المعالق ديال crème pâtissière تاع الحامض ولا اي نسمه بغيتوها. هنا كنعمروا الطورطه ديالنا، كنزينوهم بشوية ديال ال fraises وبشويه ديال البنان وكنرشوهم بشوية سكر glacé، تنلوحوا شوية د اللوزات. بالصحة والراحه. طريقه التقديم بسيطه، نديروهم فشي صينية متوله للضياف ديالنا، والله يدخل عليكم شهر رمضان بالصحة والسلامة ان شاء الله، ورمضان كريم. هاد الطورطات ديالنا بساطين وسريعين، الا كانت عندكم شي عراضه vite fait بالزربه كيوجدوا. بصحتكم وراحتكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة ديالنا ودعم القناة.